السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين نوها تي في، متابعيني الأعزاء، مرحبا بكم وسهلا. ونتمنى ذا الفيديو يوصلكم وتكونوا في أحسن الأحوال والصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. سابق لا نبدأ في الفيديو، لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتديروا لي لايك باش يوصلكم كل جديد بعون الله تعالى من عند قناتكم، طبعا قناة نوها تي في. المهم اليوم اني بكم المتابعين الغاليين ومتابعاتي الغاليات، جيتكم اليوم بوصفة علاج للكحة عند الصغار والكبار، يعني صالحة لجميع الأعمار، واللي نعت لكم المقادير. اوكي، وصفة زينة تبارك الله وسهلة وموجودة في كل بيت، تغنيكم عن الأدوية الحديثة وتقنيكم عن المصاريف الياسرة. المهم الوصفة اللي جايتكم به اليوم، أول شيء نقول لكم المكونات وبعد اللي نعت لكم كيفاش تعدلوها. اوكي، وني بكم المكون الأول هو الزيت، يعني زيت المائدة عادي، يعني زيت اللي تعملوا في الدار، يعني زيت المائدة اللي تطيبوا منه تطبخوا منه، يعود ما هو زيت الزيتون، الزيت العادي، ولكن انتبهوا على تاريخ الصلاحية. اوكي، المكون الثاني هو السكر. المكون الثالث هذا هو الماء. اوكي، لنفتح لكم اياك تشوفوا، هذا هو. اوكي، هون تيالي نبداو على بركة الله لنعت لكم كيفاش تعملوا هذه الوصفة، وراي صالحة لجميع الأعمار، خصوصا ولو يشتري عود كيف انه خلاقه، يعني ترك صغيرين عادي مولي صالحة لهم. ليت انا البيبرو ما هو عندي لا الكاس لي تقبضوا وراي عادي، مولي لك كثرته والله قلته من المكونات عادي، ولكن ايش باش تعود يعني لين نعت لكم وتتبعوا معايا الخطوات وني بيكم. هذه انا دايره هنا تيا ملعقه كبيره. اوكي، لي تقبضوا ديروا ملعقه كبيره، والتريكه الصغيرين ديروا ملعقه صغيره ديال القهوه. هذه ملعقه كبيره ديروها في الكاسه بهذه الطريقه. اوكي، ولا هي تضيفوا عليها كميه من السكر ما هي ياسره، يعني حسب الذوق، ولكن انا نفضل انه ما تكثروا السكر حتى يعني نسبه قليله وتوب. وسابق دار الماء راه خاص يعود مقلي، خرصوا راكم تراعوا في وفاروا، خاص يعود مقلي حتى اوكي، يعني يعود فايض. ولا تقبضوا كاس من قصدي ذا القدر. خليكم متابعين معايا الخطوات باش تفهموا. انا ليه ندير تقريبا كاس واخ ما هو تام، خرصوا ذا القدر اللي نقيسوه بالملعقه الكبيره، ياك تعرفوا القدر. 1 2 3 4 5، يعني 5 ملاعق من كبيرة من الماء. اوكي، وتقبضوا تعدلوا له، تقبضوا وتخوضوه بهذه الطريقة، تقبضوا وتخوضوه بهذه الطريقة. واني بكم خليكم متابعين معايا الخطوات، ياك تفهموا الوصفة حتى وتتأكدوا من مفعولها. والله يخليكم، لأن الوصفات اللي نعدلكم لا تعملوهم إلا مرة واحدة وتقولوا ما نفعونا. أي حد اللي يعمل وصفة من وصفاتي الله يجازيكم، خاصه يثلث منها باش يجبر مفعولها. اوكي، ما هو لا يعملها مرة واحدة ويقول والو هذه بلا فايدة. الله يخليكم، لأني أنا استفدت منها ياسر، فتبارك الله، ودائما هي اللي نداوي بها أولادي. هذه راهي صالحة لجميع الأعمار، ماني مستثنية فيها أي رقاج، ولكن دركتي أنا القدر درك اللي درت للناس الكبار، ولكن الصغار كيف ما قلت لكم الملعقة تقعد ملعقة قهوة من قدر الزيت، يعني الزيت في ملعقة ديال القهوة للأطفال الصغار. أوكي، يعني من عند تقريبا عام ونص تعدلوا له ملعقة ديال الزيت ديال القهوة. ولكن الناس الكبار ديروا كتشارة كبيرة، يعني ملعقة كبيرة بهذه الطريقة، ليتموا تخوضوه بهذه الطريقة، تخضوه حتى لين يتخلط. حاليا اللي نديروا لكم في جيرة باش توضح لكم العملية. اوكي، خاصو تخلط مزيان بهذه الطريقة. خرصوني بكم، خليكم متابعين معايا بهذه الطريقة. ولا تنساو الماء خاصو يعود فايض حتى يعني يعود ساخن حتى يعني فهمتوا، الين ترعوا فيه تعرفوا عن الماء فاض. ويعني الماء اللي يتعملوا في ذي الوصفة، يعني الماء اللي تستعملوا للشرب. اوكي، وهذه منين يعودوا الاطفال الصغار اللي الرضع اللي يرضعوا، ديروه لهم في البيبرو. اوكي، وتخلطوه مزيان وتعطوه لهم.
وهذه الوصفه انت استعمالها منين تعودوا متوليين الرقاد في الليل، منين تعودوا متوليين النعاس. اوكي بهذه الطريقه خليكم متابعين معايا الخطوات باش تفهموا الوصفه زين. وراي تبارك الله زينه ما شاء الله، ما تخلي القاشوش ولا تخلي الكحه يعني عند الناس الكبار وعند الناس الصغار. اوكي تبارك الله علاج فعال وزين ما شاء الله ولا عنده اي ضرر. ولكن كيف ما قلت لكم في بدايه الفيديو انتبهوا على الصلاحيه ديال الزيت، يعني اللي تعود مديوره على الزيت. انا راني درت لا زيت المائده كيف ما قلت لكم، راه مو زيت الزيتون، راه مو زيت الزيتون، ديروا زيت المائده. خرصوا راه تغير معايا اللون بهذه الطريقه. خرصوا لي نديروا لكم دركتيها في كاس، لين نديروا لكم في كاس ولي تراعوا دركتيها في اللون انه تغير. وني بكم خرصوا، هذا هو خاصو يخوض بهذه الطريقه. يمكن تعودوا تلاحظوا تغير لونه، خاصو يخوض حتى اياك يتمازج مع بعض وتعود طعمته تنقبل عند التركه الصغار. اوكي بهذه الطريقه خاصكم تخبطوا حتى بابروح والله في البيبرو، فهمتوا؟ هاي تبارك الله وصفه زينه وخاصكم ما تخلوها تبرد. منين تعودوا تخلطوها بهذه الطريقه خاصكم ما تخلوها تبرد، خاص على الاقل تبقى دافيه شوي اياك تعالج موجعه القاشوش. وني بكم وصافي. وني بكم هذه هي وصفتي اللي جايتكم بها اليوم، ونتمنى انكم تعملوها. راهي سهله وراهي موجوده عندكم كاملين ولا تغفلوا عنها. راهي تبارك الله وصفه علاجها تبارك الله زين ما شاء الله في الكحه في القاشوش عند الناس الكبار وعند الصغار، وزينه مولي في ضيق التنفس. والله الا حق باللي انا مجربته، وانا ماني اللي نجيب لكم شي، ما هو مجربته في عيالي ما شاء الله وقانيتني. فتبارك الله يا مولانا عن شراي الدواء وعن المصاريف وعن ذاك النوع، فهمتوا؟ صافي وني بكم هذه هي وصفتي اللي جايتكم بها اليوم. نتمنى انكم تستفادوا منها وانكم تعدلوها وعلى ضمانتي لا رادها الله. اوكي وصفه زينه غير لا كيف ما قلت لكم لازم اي وصفه لا تعملوها خاصكم تعملوها يعني تداوموا استعمالها على الاقل 3 مرات ولا 4 باش تعطيكم المفعول. الله يخليكم ولا تبخلوا تبارطاجوا هذا الفيديو، ياك تعمل فايده للناس اللي حتى هي مولي تعاني من مرض الكحه. ونبيكم وصافي ونبيكم هذا هو. الله ان شاء الله طالبه من عند الله يشفينا ويشفيكم كاملين ويشفي مرضى المسلمين والمسلمات. ونتمنى ان الوصفه تنال اعجابكم وتجربوه ولا تبخلوا في انكم تجربوه. الله يجازيكم، وانتظروني في الفيديو المقبل بعون الله تعالى، وخليتكم على خير. ونبيكم.